عقد المجلس البلدي لمدينة العيون أمس الخميس دورته العادية لشهر أبريل برئاسة حمدي ولد الرشيد رئيس المجلس البلدي وبحضور ممثلي قطاعات الصحة ومكتبي الماء والكهرباء ومجموعة العمران الجنوب وشركة فوس بكرع والوكالة الحضرية ووكالة الحوض المائي إلى جانب أعضاء المجلس البلدي. اليوم كانت دورة ديال المجلس البلدي فيها 13 نقطة من النقط اللي هي مهمة تعني الساكنة، وانعقدت من 10 إلى 48 مثلا أنه 10 سوايع مستمرة من الاستمرار، كان فيها لقدة شوية نص ساعة ولا ذاك، ولكن 10 سوايع منعقدة جلسة هي مهمة يبين اهتمام المجلس البلدي بمدينته وبالسكان ديالها. وهذه النقاط كلها فيها التحفيظ، فيها أملاك المخزنية، فيها الوكالة الحضرية، فيها الماء، فيها الكهرباء، فيها شركة العمران اللي تبني في المدينة، فيها المحافظة، فيها مصالح البلدية. هذا كله مرتبطين به المواطنين يوميا. واعطى عرض مول الماء والكهرباء، قطاع الماء اعطى عرض، وكنا نسولوا على جميع المشاكل اللي مرتبطه بالمواطنين اللي خصو يصاوبها. لكن في الخسارات ديال الماء احنا مطالعين عن الماء، راه ما قد خاص، راه خاص ولا يبقى الى 2017 يخص المواطنين يفهموا عنه، راه معنا ظنوا ما نكذبوا عليهم، ولكن التقسيم ديالو يخص يكون في سياسه محكمه، يخص يكون في سياسه جيده، يخص يكون الخسارات اللي تحت الارض تكون مصاوبه من احسن ما يكون، وتعهد عنه اللي يجيب لنا برنامج باش نصادقوا عليه مجلس بلدي في توزيع الماء على المواطنين، نهار ينقطع في زر ونهار ما ينقطع. يخصنا نقولوا الحقيقه للمواطنين باش يعودوا عارفينها. تكلم قطاع الكهرباء، اعطيناه دار عرض على الاقتطاعات ديال الكهرباء، على الشرايك اللي يحفروا في الشارع ويخلوها واقفه شهرين وثلاثه، علاش دير وقفه، علاش ما يعدلوها، علاش ما يصاوبوها، وتعهد. وتكلموا الاخوان الاعضاء على الزياده في الشبابيك ديال الخلاص، وقالنا مول قطاع الكهرباء عن الشبابيك ديال الخلاص الناس يختاروا شارع القروان، نضع انه شارع القروان هو حي ويستدروا فيه الناس كل شيء يجوا يخلصوا، ولكن ذي بالنسبه لي انا ما يحج، خصو يفتح في جميع الزريان ديال المدينه، نضع انه اللي عنده تليفون يفتح فيها. تكلمنا على املاك المخزنيه اللي تشيع على المجلس البلدي عنه هو موقف التحفيظ، وبينا لهم عند اللي يقولوا ماشي حقيقي، واعترف قدام المجلس عندما ماشي حقيقي على الامور تعنيهم هما. وتكلم مول المحافظه حتى هو على الناس اللي داير مخليه تيترات فيها الاراضي عاريه، هي ما يخص واحد ساكن في دارو والتيتر ديالو فيه ارض عاريه، ما خصو يمشي للطبوغراف وينبت في التيتر ديالو عنها راه الارض خص فيها دار ويخدم بها المحافظه باش يصلحها. تكلمنا المحافظه الوكاله الحضريه اللي عطى المهندس البلدي الارشيتكت تعطى عرض على حول ملفات الناس ديال 2014، بقات عندنا 240 ملف هي عالقه، الرخص خصها تنعطى وخصها تصاوب. نضع عنهم الوكاله مخص النظره ديالها هي خصها تعود تقنيه ماشي اخرى. هذو الملفات لا علاقه بالنظره التقنيه، لهذا اعطيتهم اخر يوم 20 في ماي الى ما كملوهم يعدل الرخص ويجيبهم لي نسنيهم ذي 240 ملف. مثلا تكلمنا في جميع الميادين اللي هي صالح المدينه، اعطى المهندس البلدي اعطى عرض على حول المشاريع اللي المجلس البلدي ينجزها، ماشي كثيره ولكن قليله، المشاريع كثيره ولكن الوقت اللي هو. تكلمنا على قضيه انتصار، درنا برقيه لجلاله الملك، وتكلمنا على قضيه الانتصار ديال المملكه المغربيه في مجلس الامن، على الانتصار اللي حقق المجلس الامن والاشاده اللي شاد المجلس الامن باقتراح المغرب اللي هو ناجح واقتراح صايب المعقول. وتكلمنا على البرلمان الاوروبي حتى هو اللي صادق البارح وربط المساعدات باحصاء ديال سكان تندوف، المخيمات خصهم ينحصاو. هذا كل الامور احنا مهتمين بها ومهتمين بمدينتنا، نضع الناس انتخبونا واعطاونا الانتخاب اصواتهم لا باش نزيلهم شيء وندافعوا عنهم ونعملوا في مدينتنا ويحسوا عن كاين مجلس بلدي يدافع عنهم. هذا هو الهم اللي دزنا اليوم فيه، وهذا مهم جدا بالنسبه لنا.
هذه الدورة عرفت نقاشات جادة ومسؤولة دامت أزيد من 10 ساعات، صبت في مجملها في الوقوف عن كثب على مجموعة من النقط المدرجة في جدول أعمالها، والمتمثلة في الدراسة ومناقشة خدمات المكتب الوطني للماء الصالح للشرب والمكتب الوطني للكهرباء، ثم الوقوف عن كثب على التجزئات المنجزة من طرف مجموعة العمران الجنوب وخدمات الجهة المائية بوادي الساقية الحمراء والقطاع الصحي بالمدينة، الذي استأثر باهتمام كبير المجلس البلدي نظرا لبعض المشاكل التي يعاني منها. لمستو من التدخلات ديالنا ديال السيد رئيس المجلس البلدي للمتدخلين ان الكل كان تيطمح غير للنهوض بالقطاع الصحه. في التدخل ديالنا حنا اللي كان بيان سور كيف تنقولوا ديما اول حاجه تنبغي نبدا بها هي المجهودات الجباره اللي قامت بها وزاره الصحه ولا المديريه ولا المندوبيه وخاصه موظفي قطاع الصحه للنهوض بقطاع الصحه رغم الاكراهات اللي عندنا ورغم بعض المشاكل اللي عندنا حنا في قطاع الصحه، لان ما نقولوش بان كل شيء مقاد وكل شيء مزيان، ولكن عندنا اكراهات وعندنا مشاكل ورغم ذلك تنتموا نتغلبوا عليها، والارقام خير دليل على ذلك، لان الارقام اللي تنقد حنا فاش تنتحدثوا دائما بارقام. هذا من جهه ثانيه المجهودات الجباره اللي بانت دابا خصوصا في هذه الايام القليله اللي جات دابا، ان تم ضخ واحد العدد مهم ديال الاطباء الاختصاصيين وخاصه في دوك الاختصاصات اللي كنا تنعانيو منها. نعطيكم غير بعض الاختصاصات اللي كاع الصحفيين وكاع المنابر الصحفيه كانت تهضر معايا فيها، اللي هي قضيه ديال الداء السكري، لانه كانت عندنا وحده اللي تقريبا الاقاليم الجنوبيه على الاقل ولا عندنا جوج دابا بالنسبه للطب النفسي، لان المصلحه الوحيده اللي تنتوفروا عليها في الجهات الكامله هي دي. كان طبيب الا مشى خاصنضطروا نصيفطوا المريض الى انسكان اللي هي اقرب منه. دابا ما بقاش عندنا هذا المشكل لان تعين عندنا طب كذلك التنفس، وخاصه انا اللي عجبني في هاد لي زافيكتاسيون الجداد هما الاختصاصات اللي تنسميوها حنا سخونه، لي سبيسياليتي شوط، ان الجراحه تزاد فيها واحد، الانعاش تزاد فيها واحد، الاشعه تزادوا فيها جوج، وسميتو طب الجراحه العامه تزاد فيها واحد، وطب العيون لانه كان تعرف بعض المرات طول المواعيد خاصه في ذاك العبار ديال العينين انه تزاد عندنا واحد. دونك هذه مجهودات جباره. اضافه الى هذا الدعم ديال البنيه التحتيه اللي دار في هذه السنه الاخيره. انا نقولوا على سبيل المثال المستعجلات اللي ولات مستعجلات بمعايير دوليه ومعترف بها دوليا، اللي بغاها زعما كره من كره واحب من احب انها مستعجلات، واللي عندنا الفخر فيه احنا كجهه ولا كاقليم العيون اننا احنا الاولين اللي تنتوفروا على هذه اللي غتصبح مثال لجميع المستشفيات اللي غتبنى في المستقبل، لجميع اقسام المستعجلات اللي غتبنى في المستقبل بجميع الاقاليم ديال المملكه. هذا من جهه ثانيه السابقه اللي حظينا بها في من عند صاحب الجلاله ومن طرف الوزير الصحه اللي بلورها على ارض الواقع، وهي النقل الجوي، الاسعاف الجوي اللي بدينا به حنا. وحنا دابا يلاه ثلاثه الجهات، كاينه العيون وكاين العيون بوجدور الساقه الحمراء، مراكش الشافيلات ووجده، وان شاء الله في المستقبل غادي تكون طنجه في هذه الايام في هذه الشهور المقبله. وهذا حتى هو ان بليس يعني تاثير ايجابي. وانتم شفتوا بعد ما كانت المريض تيدير 16 20 ساعه في ظروف زعما ديال الطريق والتزعزيع وداك الشيء، دابا ولات تنهزوا المريضه حتى لمراكش في ظرف 3 سوايع، وهذا تيكون عنده وقع ايجابي خاصه في لا بريزون شارج ديال لي مالاد. نهضروا على مثلا المرآب الاقليمي والتي توفر على سميتو على سيارات اسعاف من نوع يعني انعاش متنقل. الان تنتوفروا على جوج، وهذه السيمانه غادي نمشيو نجيبوا الثالثه وتتوفروا. اضافه الى هذا تكون حتى بوجدور عندها وحده، وبالنسبه للطرفايه غيكون عندها وحده ما تكونش عندها تيب بيان سور. وعاد عندنا في العيون غتجينا وحده فيها حتى ديك القرعه اللي تتهز الدراري الصغار ديال الخداج. هذا فين تيمشي تيصب دائما في استراتيجيه وزاره الصحه اللي بلوراتها المديريه الجهويه الصحه والمندوبيه على ارض الواقع، وهو هذا البلان ناسيونال ولا تنقولوا البرنامج الوطني لطب المستعجلات اللي نجح عندنا ب 100%. هذا من جهه ثانيه هناك في المستقبل القريب هنا غيتم دعم ان الاقسام الاخرى خاصه بالممرضين. ومن هنا عاوتاني قبل ما نختم لا يفوتني ان اقول بان النهوض بقطاع الصحه لا يتم بمفرد زعما بانفراديه من طرف قطاع الصحه ولا القائمين على قطاع الصحه بالجهه ولا بالمندوبيه، ولكن بتدخل جميع الشركاء بما فيهم مجالس منتخبه، سلطات وفاعلين جمعويين. وربان لكم هذا الشيء الانفتاح ديال المندوبيه الاقليميه الصحه سواء على المنابر الاعلاميه مؤخرا، سواء على المفاعلين المجتمع المدني، وتجلى هذا الشيء فاش في هذا
القوافل الطبيه اللي تنظموا ولا العروض ديالنا اللي ولينا تقدموا بحضور هاد الناس اللي ذكرت سابقا. وشكرا. ولم تقل النقط الأخرى أهمية عن سابقاتها، حيث أخذ مشكلة تحفيظ حيز كبير من طرف المجلس البلدي، بالإضافة لتقييم تقدم الأشغال بتجزئة شركة فوسبوكرا السكنية، زيادة على الدراسة والمصادقة على قرار منظم للسير والجولان بالمدينة، وتعديل دفتر التحملات الخاص بكراء المحطة الطرقية، وقضايا الدراسة المعمارية وقرار التصفيف والمسائل العالقة لدى الوكالة الحضرية، وكذا الدراسة والمصادقة على ملحق اتفاقية التدبير المفوض لمرفق النظافة واتفاقية الشراكة المتعلقة ببناء خيمة الصحافة. واليوم الحمد لله توجت الاتفاقية بالمصادقة بإجماع أعضاء المجلس عليها، نظرا لاهتمامهم بالتنمية الإعلامية وبتجاوبهم الكبير مع النهوض بالأوضاع الاجتماعية وكذلك بالنهوض بالأوضاع الاجتماعية للصحفيين بالجهة، وتشجيع الثقافة إعلامية وإشعاع إعلامي للجهة. ولم تمر هذه الدورة دون نقاش العديد من المشاريع والأورش التنموية التي شهدتها المدينة مؤخرا، لترفع بعد ذلك برقية ولاء وإخلاص لجلالة الملك محمد السادس من طرف أعضاء المجلس الذين عبروا لجلالته عن وقوفهم الدائم وراءه ودعمهم التام لخطوته النيرة اتجاه قضية وحدتنا الترابية.